السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. في هذا الفيديو سأتشارك معكم وصفة فعالة جدا للتخلص من الكحة والسعال باستعمال عشبة الزعترة. هي عشبة رائعة جدا تعمل على تخليصنا من السعال. هذه العشبة تشبه نوعا ما عشبة الزعتر، لكنها تختلف عنه نوعا ما، كما أنها تنمو في المرتفعات وتتميز بأزهارها الرائعة. رائحتها نفاذة، وكما ذكرت هي تشبه نوعا ما الزعتر البري. هي رائعة جدا، تتميز بخواص مضادة للأكسدة، كما أنها مضادة للبكتيريا، وتتميز أيضا بخصائص مضادة للسرطانات، كما أنها رائعة جدا لتخليصنا من التهاب القصبات الهوائية، غازات البطن، المغص. تعمل على تحسين الدورة الدموية، وأيضا تعمل على علاج التهاب المفاصل. يعني فوائدها كثيرة جدا جدا. سنستعملها اليوم للتخلص من الكحة والسعال. إذا لنمر لعمل هذه الوصفة التي ستخلصنا من السعال. سنحتاج لملعقة صغيرة من عشبة الزعترة، نضعها في كوب، ثم سأضيف إليها الماء الغليان. يعني مقدار كوب من الماء، ثم نقوم بتغطيتها ونتركها ترتاح لمدة 10 دقائق. بعد ذلك نقوم بتصفية الزعترة أو منقوع الزعترة للحصول على المحلول فقط. يمكنكم تحلية هذا المشروب بالعسل إن شئتم للحصول على مذاق أحلى إن كنتم تحبون ذلك، كما يمكنكم شربه هكذا. بالنسبة لطريقة تناوله، تتناولونه مرتين خلال اليوم، مرة صباحا وأخرى مساء قبل النوم. سيساعدكم كثيرا جدا في التخلص من مشكلة الكحة والسعال. هو رائع جدا، بالإضافة إلى الخصائص التي ذكرت، هو رائع جدا. داوموا عليه حتى تتخلصوا من الكحة. خلال 3 أيام ستشعرون بتحسن كبير جدا جدا. أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الوصفة. لايك للفيديو وشير لمشاركتها مع غيركم. شكرا على المشاهدة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.